المغاربة أينما كانوا في المعمور. نحن اليوم نقول الصحراء المغربية حقيقة تاريخية، ونحن هنا في هذه الخرجة نتمن كل إرادات الملكية التي هي نبراس وعبقرية يشهد بها العالم. ساكنة مدينة أسافي التي عبرت عبر التاريخ عن تمسكها بالوحدة الترابية. شكرا لجميع ساكنة مدينة أسافي، نساء، رجال، أطفال، بنات، شرطة، مصالح، مؤسسات. فأبت هذه الساكنة إلى أن تعبر في هذا اليوم الأبي عن تمسكها بالوحدة الترابية. السلام عليكم. صراحة ما عنديش كلمات اللي كتوصف هذا النهار هذا. احنا فرحانين بزاف لأن الصحراء مغربية وستظل مغربية، وعاش الملك. لذلك فاليوم نشكر ونوجه تحية خاصة وتحية احترام وتقدير لجلالة الملك محمد السادس ولأسرته العلوية. الصحراء مغربية، شكرا لكم وألف تحية. شكرا. باش نكونوا اليوم في هذه الساحة هذه باش نقولوا بأن الصحراء وبأن الوحدة الوطنية شيء أساسي، وأن الدفاع عن توابيت الأمة دائما المجتمع المدني معبأ وراء جلالة الملك من أجل أنه يقول بأن الصحراء مغربية. وبهذه المناسبة اللي كنبغي نشكر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على هذه المبادرة اللي لقات استحسان ديال الشعب المغربي، رغم أننا والحمد لله أننا تربينا والتربية ديالنا دائما كانت أننا أبناء هذا الوطن، وحنا تحت القيادة ديال سيدنا الله ينصره صاحب الجلالة الملك محمد السادس. مع فعالية المجتمع المدني فرحانين كفيدرالية باعتراف دولة أمريكا اللي هي أقوى دولة في العالم بسحب مغربية الصحراء، وهذا جاء رد الجميل لأن المغرب كان أول دولة اللي اعترفت بأمريكا سنة 1777 وهي بمغربية صحرائنا العزيزة، رغم أن الصحراء مغربية وستبقى مغربية شاء من شاء أو كره من كره. احنا جينا لهذا الوفد هذا مضامن مع بعضياتنا وكنقولوا بأن الصحراء مغربية وغتبقى ديما مغربية. وعاش الملك، وعاش سيدنا، وعاش محمد السادس والأسرة العلوية. تاكل الحلو والمر قاسم الخيب والزين.
بالعرش العلوي ديما مسكين، ومع ملكنا العزيز محمد السادس ديما مع واقفين. انعس علاش البراحة يا ملكنا وارتاح، احنا المغاربة احنا العبديين مواصلين الكفاح، معاك في الحزن في الشدة في الافراح، بلادي الموت عليا قلبي بحبها صاح. مغربي مغربي وشل بيا فمك، نفسي حارة وبالعز والكرام احسن منك. يلي ناوي الخضر يلي ناوي الخضر اسمع الكلام حتى يفوت ودنك، نيتنا صافية وربي حافظنا وما يقضي فينا سمك. يا مليك ارتاح ارتاح صاروا واصلوا الكفاح، يا مليك ارتاح ارتاح صاروا الكفاح صاروا واصلوا الكفاح، يا مليك ارتاح ارتاح صاروا الكفاح.